السلام عليكم خاوتي، ان شاء الله راكم بخير. معكم Red Rider MTB في فيديو جديده. ان شاء الله راكم بخير. Bon، في هاد la vidéo راح ندير لكم un entretien تاع un corps de roue libre Shimano. Généralement les corps de roue libre Shimano كامل يجو كيف كيف. هذا c'est un corps de roue libre Shimano، l'axe تاع un axe 9 مليمتر، تاع 9 مليمتر يجو هكذايا. على كل حال عندك، bon، مور ما تكون نحيت ال corps de roue libre، ال corps de roue libre تاعك من ال moyeu ب une clé ولا ب un embout كيما هذا M12 يجي فيه 12 points، ولا ب clé Allen 12، ولا كي يكون في ال moyeu تستعمل هكذا نحيه. عندك هذا l'axe، انا bon كنت حليته déjà، قلت ندير عليه un tutoriel. هادو les billes، mais le même principe، ما حيتبدل والو. الحاجه الاولى لازم يكون عندك une douille شغل هكذا، هذه spéciale اللي تفتح لك roue libre. هاي فيها هنا la cuvette هذيك اللي يجو فيها les roulements تاع ال moyeu، فيها quatre encoches شغل دخلات هكذا باش تحلها. soit يكون عندك l'outil spécial كيما هذا، ولا تقدر تستعمل une douille، تجيب une douille، زعما هادي 17 ما تجيش، نقولوا une douille اللي تدخل لهنايا تديها عند tourneur ولا اللي يخدمها، تقول له يخدم لك وحده هكذا، ينحي لك كامل les côtés ويخلي لك غير زوج درسات شغل هكذا اللي باش يدخلوا في les encoches هذوك وباش تقدر تفتحها. المهم اذا كان عندك l'outil هكذا ولا عندك une douille spéciale خدمتها ولا bon، تنسيري la tige filetée هذيك تجي هكذا، من بعد عندك la douille هادي تدخل هنا. خاصو من بعد نخلي لكم ال lien تاع هاد l'outil اللي يحب يشريه. ولا هادي تسحقها غير كي يكون مزير، ومن بعد il suffit يتحل خلاص تقدر تنحيها. كي يكون هكذا عندك كيفاش يتحل sens contraire، تسمى حنا موالفين كي تغلق حاجة à vis تدورها هكذا، وكي تفتحها تفتحها هكذا. هذا العكس، كي تفتح تفتح هكذا وكي تغلق هكذا، تسمى العكس تاع ال vissage تاع تسمى تاع ال vis l'axe هذا تاع ال roue libre ولا. Bon دوكا هنا انا حليتها parce que هي تجي مزيره شويه، il suffit تحلها خلاص تقدر تنحي l'outil هذا. ما تستعمل bon، انت تستعمل soit une clé à molette، ولا normalement هنا تجي clé à fourche 20 ما هكذا وتحل هكذا هكذا. لازم تبلاصيها في ال moyeu، تبلاصيها في ال moyeu de roue باش تقدر، parce que علاه كي تدور تولي تدور لك الفراغ، parce que راهي مربوطه مع ال côté هذا اللي منه محكومه فيه. Alors تحكمها في ال moyeu وتدور، كي تحلك تقدر تنحي تما من ال moyeu، parce que من بعد خلاص باينه تولي عندك dévissée برك هكذا. Bon عندنا الاول ال joint هذا، هكذا. هاليك. Bon، باش ما يتخلطوش، عندك la cuvette هادي، هاليك كيفاش تجي، هذه الاولى. عندك هنا شغل deux rondelles، عندك هذا شغل une rondelle رقيقة تجي شغل مموجة، وتحتها تجي une rondelle شوي خشينة عليها هكذا. تسمى عندك هكذا toujours تستف les pièces باش ما يتخلطولكش هكذا. عندك هذا يدخل فيه la cassette او يجي لداخل فيه الدروس هذوك، الصوت هذاك اللي تسمعو كي تدور la roue، bon كي تكون حابس وتسمع الصوت هذاك تقعد تدور، هذه هي la roue libre. راهي كامل encrassée لداخل وناشفه مفيهاش la graisse. Bon، عندنا ال joint هذا اللي طار واحد مع الاول، يجي من الاخر من التحت، هذا هنا. وعندك هدايا هاولك، وفيه يجو شغل واحد شغل زعانف هنا، فيها كل وحده شحال كاين فيها ثلاثة، كاين فيها أربعة، هذه تجي هاي فيها زوج، وحده هنا وحده هنا هكذا. هذه الجهة اللي فيها السنان، هذه اللي تتحكم في ال moyeu. Bon، تجيب كروشي ولا تورنفيس صغير ولا عندك، تنحي هذا كاين شغل circlips هنا، شغل السلك هو اللي يحكم هذا شغل الزعانف هاملك كيفاش تجي. كامل les corps de roue libre يجو فيهم هكذا، غير عندك في DT Swiss normalement اللي يجو différents، شو ماشي هكذا، ratchet اللي يعيطولهم هكذا. فيها زوج قلنا، la pièce الاخرى هذه هي هايلك تجي هنايا. قلنا عندنا هذا شغل السلك اللي يحكم circlips ولا، وزوج هادو les pièces هكذا. و les billes هادو كيما قلت كنت نحيتهم، كانوا كنت حليتها و il suffit تحلها يطيحوا les billes، لازم دير لها la graisse من بعد باش يشدو. كاين 50 billes فيها deux étages تاع les billes، 25 25 هكذا. هم كاين déjà كاينهم يبانو كحوله، هادوك شغل خلاص ماتوا تصددوا، كاين هادو مازالهم شويه mais كيف كيف يتبدلوا خير. عندك هنايا bon عندك l'étage الاول هاوليك يجي هنا، كاينه بلاصتو شغل une cuvette هكذا وين يجيو les roulements les billes، كاين هنا 25 billes تجي هنايا. L'étage deuxième كي تغلق هادي كي تدخلها قبل ما تواسي la cuvette هادية، قبل ما تبلاصيها، عندك deuxième étage يجي هنا. تسمى الاخر لازم تكون شاد la partie التحتانيه باش ما يطيحولكش les billes، وتزيد دير le deuxième étage هنا. على كل حال هادي حين تشوفوها في la vidéo ان شاء الله. بعد ما نيطواينا bien les pièces تاع ال corps de roue libre، نقيناهم bien، درنا dégraissage، تستعمل un dégraissant ولا المهم حاجه اللي تنحي la graisse وشيتها ولا. على كل حال دوكا نروحو للمونتاج تاع ال corps de roue libre ديالنا. الحاجه الاولى عندك la partie هادية يجيو فيها les deux pièces هادو كيما قلنا، وحده تجي هنايا وحده تجي هنا. كل وحده عندها بلاصتها. هكذا من بعد ال cerceau هذا bon عنده بلاصة هنا وين الجهة هذه اللي مقسومة وين يجي. Bon معليش. هذه الأولى، la deuxième تجي presque قدامها ماشي بعيدة بزاف. هيا كونوا هنا هكذا، يكونوا تما داخلين هايليك هايليك، ومن بعد نديرو لهم الزيت ولا. دوكا نبلاصيو les billes ديالنا. عندنا l'étage الاول يجي لهنا، هكذا نجيبو les billes ديالنا. كاين 25 bille. هالك تقدر تزيد شوية هنا تقدر تزيد شوية la graisse هنايا. هكذا عندنا نديرو الزيت هنايا. شوية برك ماشي بزاف. بعد نديرو غير شوية هكذا la graisse فيها هادي ماشي بزاف. وعندنا هادي نديرو شوية فيها. هكذا. Bon معليش نحيو les rondelles هذوك، نديرو la graisse في ال côté هذاك تاع باش نديرو le deuxième étage تاع les billes. هكذا نحطو les billes ديالنا وحدة جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية تسعة 10 11 12 13 14 15 16. نعاودو نحيوها هادي parce que ما تقدرش تدخل les rondelles هادو اللي bien placées. Donc كي تنحيها نعاودو نبلاصيو la rondelle الاولى وال deuxième هذيك اللي جايه شغل موجه، من بعد تعاود تبلاصي هكذا. هكذا هاي الدور. OK نزيدو نجيبو la cuvette هادية نديرولها لهنايا la graisse في بلاصة وين ندور les billes. هكذا تحط la cuvette هذيك هكذا داخل، تجيب la douille spéciale هذيك. Bon كي تغلق كيما قلنا هكذا تفتح وهكذا تغلق، تسمى عكس عقارب الساعة تغلق. عندنا ال joint هذا ويجي هكذا. عنده بلاصة يدخل فيها على كل حال. هكذا c'est bon. C'est bon. هكذا يبقى لنا غير l'axe هذا باش تفيكسي la roue libre ديالك و la rondelle هادي spéciale شغل joint تجي في تبلاصا في ال moyeu قبل ما تبلاصي هادي، تجي هي الاولى باش هادي ال deuxième. هكذا هاديك roue libre ديالنا. وبعد هنا يجيو les roulements تاع les billes تاع ال moyeu. هذه هي، ان شاء الله تكون عجبتكم هاد la vidéo خاوتي. كان معكم Red Rider MTB. كاش تساؤلات ولا خلوه commentaire. نتلاقاو في فيديو واحد اخرى، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.